استاذنك بس نروح للاستاذ احمد الزيني. حضرتك يعني مساله الضرائب وكان هكذا يعني قانون تعديلات في قانون الضرائب جمده الرئيس مرسي صباحا. حضرتك كان ليك تصريحات ان بالنسبه ما يخص مثلا شركات الاسمنت، انت شايف ان رفع الضريبه لا يؤثر على شركات الاسمنت، لان هي فرق بين التكلفه الانتاجيه لمنتج الاسمنت وسعر البيع هو جاب كبير. حضرتك طبعا بالنسبه للظروف الاقتصاديه اللي بتمر بها البلد، وان احنا المفروض ان احنا يبقى عندنا موارد، وان اداء الحكومات المتلاحقه كلها ضعيف، فكان ايمانا بنا بدورنا الوطني وحبنا لبلدنا احنا كشعب مواد البناء في كل الغرف التجاريه على مستوى الجمهوريه تقدمنا بمذكره للسيد رئيس مصلحه الضرائب ووزير الماليه، واقترحنا ان ضريبه المبيعات على الاسمنت تبقى من 5% ل 10%، والحديد من 7 ل 10%، وده هيحقق للدوله ايرادات سنويه 2 مليار جنيه. وقلنا ان ده مش هيكون سبب في ارتفاع الاسعار للاسباب الاتيه. سلعه الاسمنت كانت سلعه جدول حتى 30/6/2010، حتى 30/6/2010 من 1/7/2010 خرجت من سلعه الجدول واتفرض عليها ضريبه مبيعات 5%. الاسمنت كان في الفتره دي قبل فرض الضريبه ال 5% كان وصل 600 جنيه. النهارده سعر الاسمنت بيتراوح من 450 ل 500 جنيه للطن. اذا فرض الضريبه اللي كانت 5% ما كانتش اثر في ارتفاع الاسعار، يعني لان السوق تكلفه الشركه كام؟ يعني انا هقول لحضرتك على حاجه. تكلفه شركه الاسمنت احنا مش هنتكلم على التكلفه، بس انا عايز اقول لحضرتك طبعا في الاقتصاد اي ضريبه بتضاف على السلعه واللي بيتحملها المستهلك، خاصه ان دي ضريبه مبيعات. بس ده نقدر نقوله ان في السلع اللي ما فيش فيها احتكار، ان لما تكون السلعه بتتكلف 200 جنيه وانا ببيعها ب 230 جنيه، فلما يبقى في ضريبه مانيش هخسر ال 30 جنيه اكيد هضيفها. انما لما يكون النهارده عندي سلعه انا بكلفها 200 جنيه وببيعها ب 500 جنيه او بكلفها 300 جنيه وببيعها ب 500 جنيه، يبقى انا عندي هنا نسبه ارباح عاليه جدا. لما يكون عندي سلعه بيستحوذ عليها وبيحتكرها 80% من الشركات الأجنبية في مصر وبيبيعوا الأسمنت للمواطن المصري أعلى من الأسعار العالمية 35 و40 دولار، لا يبقى الدولة هنا لازم تاخد حقها. وعلى فكرة ضريبة المبيعات في تركيا 18% على الأسمنت، فإحنا قلنا الضريبة لما هتبقى من 5 ل 10 مش هتفرق في الأسعار، لأن على سبيل المثال أسمنت كان وصل ل 520 جنيه من حوالي أسبوعين، النهاردة ب 450. والشركات لو قدرت انت حتى لو عفتها من الضرايب وادت لها المازوت مجانا بيحاولوا ياخدوا اقصى سعر من السوق واقصى نسبه ربح. فاحنا النهارده المفروض الدوله تاخد حقها، وان احنا ناخد مواردنا من الشركات اللي بتحقق مليارات. احنا عندنا احد الشركات في سنه، لا مش عايزين نقول اسمها، 1,200,000,000 وفكه، هيبقى 1,100,000,000 مش هتأثر وبتطلع فلوس بره ومش هتأثر.